العاصمة وخارجين من باب الواد، جناوة من كل حومة ورايحين لكل بلاد. طالعين من العاصمة وخارجين من باب الواد، جناوة من كل حومة ويروحوا لكل بلاد. المولودية يا ناس ما راهي من ولا، مبنية بالساس واللي بناوها رجالا. علي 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 العاصمية، اسمك فيه الهمة والشان. شاوش بن صالح ساسوك الشوط يفرح، مازال الخير نبيل وقنوني وإرمان، محال ننساو الشبان وما بنير. ساعدي يا ساعدي معاك صبنا الراحة، انت وحاريتي وقاسم يعطيكم الصحة. علي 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 المولودية، اسمك فيه الهمة. الحد الاخر il était tué à Guelma. Le dernier match qu'il a fait, c'est à Constantine. C'est les événements de Les événements mai de 45. Mai 45. Oui, oui. الحاج تقول لي شكون هما les joueurs dans le